سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان قاعد في يوم، تمام، وقاعد كده زي ما انا قاعده، وقاعد عن يمينه طفل صغير وعن شماله صحابه كبار في السن، تمام. كان سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم عارفين ان هو دايما بيتيامن في كل حاجه، كل حاجه باليمين. فالمكان اللي هو قاعد فيه ادوا له قدح، يعني زي جايبين له واجب كوبايه فيها لبن. فهو كان من هدي سيدنا النبي يشرب ويدي للي ايه؟ اللي على اليمين، دي بالك. فاللي على اليمين ولد صغير، وكان الصحابه بيتسابقوا ان هم يشربوا من وراه عشان ينالوا البركه. فلما شرب بالكوبايه من اليمين جنبه طفل صغير، والصحابه الكبار جنبه قالوا له لا يا رسول الله، احنا عايزين احنا اللي نشرب وراك وناخد البركه. شوفوا عمل سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم مع طفل عمل ايه. فالتفت سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم للطفل اللي جنبه وقال له: ان اذنت لي اعطيت هؤلاء، لو انت اديتني الاذن ان انت تتنازل عن حقك عشان ادي للصحابه اللي جنبي، كان بجانبه شيوخ، يعني ناس كبيره. فالولد قال له ايه؟ طبعا ده كان صحابي برضه بس كان سنه صغير. قال: ما كنت لأؤثر بنصيبي منك يا رسول الله احدا. لا، ده هي جت لحد عندي ان انا اشرب بعد سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، فانا معلش مش هدي ايه حق الحد. فسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم فناوله في يده، اداله الكوبايه. بيعلمنا ايه الحديث ده؟ وبيعلمنا ايه الواقعه دي؟ ان انا لازم احترم ولادي. اكبر خطأ اعمله مع اولادي ان انا ما احترمهمش. لازم احترم الولد ولازم اديله حقه، ولما افكر ان انا اخد منه حقه يبقى استاذن منه. عملوا احصائيه، جابوا شويه مراهقين، شباب مراهقين، وقالوا لهم تعالوا انتوا عايزين ايه من اهاليكم؟ يعني ايه اكتر حاجه تحبوها ان اهاليكم تعملها معاكم؟ قالوا حاجات كتير، لكن الاحصائيه بينت ان كلهم اجمعوا على اجابه واحده، ان هم عايزين من اهاليهم الاحترام، محتاجين من اهاليهم الاحترام. يعني ايه؟ يعني مثلا تيجي الواحده تقعد تقول لبنتها: انت يا بت تعالي قولي هاتي كذا، انت يالا، ده اقل حاجه عندنا. ساعات بتقول لهم حاجه اكتر من كده. انت بتقولي اللي احنا انت يا بت قوم، والله انا بحترم ولادي، هاتي كوبايه الميه ده اهي، مش تغلطوا فيهم. ما هو لسه، ما انا هقول لك بقى. انت يالا، ما نداش العيل باسمه. طب انت مش هتندهي له باسمه، طب رحتي سميتيه ليه وتعبتي نفسك وجبت له شهاده ميلاد ليه؟ فانا لازم يبقى اول حاجه اعملها مع ولادي احترمهم، استبدل الكلمات اللي زي دي. انا بدل ما اقول لها انت يا بت او لا يا فلان، او اقول لها يا حبيبتي. لما اجي اطلب من ابني طلب اقول له: لو سمحت عن اذنك. طب انا طلبت منه طلبات كتير وقال لي: يا ماما ده انت طلبت مني كتير قوي قوي، انا زهقت. طب معلش بعد اذنك، انا عارفه ومقدره ان انت تعبان، بس ايه، اعمل لي الطلب ده. سيدنا ابراهيم، شوفوا سيدنا ابراهيم، احنا عارفين القصه الشهيره لما شاف في الرؤيه انه بيذبح ابنه، واحنا عارفين ان رؤيا الانبياء حق. خدوا بالكم الواقعه دي كانت لسبب، لان ربنا عز وجل كان بيختار سيدنا اسماعيل لعمل كبير، ان هو يبني مع ابوه البيت، مش هو بنى مع ابوه البيت، فلازم يختبره ويبتليه ويشوفه هو قد المهمه ولا لا. فيروح يقول لابنه ايه؟ شوف هو مطلوب منه امر رباني ربنا عز وجل. يقوم سيدنا ابراهيم يروح يقول لابنه، يقول له ايه؟ يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك. ها شوفوا اللفظه بقى، فانظر ماذا ترى. ما قالوش تعالى انا لازم، لا، قال له ايه رايك؟ لانه امر كبير وامر يخصه. فانظر ماذا ترى. فانا لما اجي اخد قرار مع ابني اقول له: ايه رايك نعمل كذا؟ انا شايفه ان كذا ده صح ليه، طب ايه رايك في الموضوع ده؟ واتناقش بقى معاه. يبقى انا اهم قاعده معايا في التعامل مع ابني المراهق ومع اولادي جميعا الاحترام. انده باحب الاسماء، اجي اتكلم معاه اقول له: عن اذنك لو سمحت، عشان هو لما يكبر
يقول لي لو سمحت يا ام كذا، عن اذنك يا ام كذا. يبقى دي اللغه المتداوله بيننا وبين الايه البيت. احنا ناس نحترم بعض.